مدرسة الشهيد ابراهيم الرفاعي. تجولوا داخل كنيسة العذراء والملاك ميخائيل ببورسعيد، والشهيرة باسم كاتدرائية العذراء والملاك، التي بدأت أعمال البناء فيها في السابع من ديسمبر عام 1934، وافتتحت في السابع عشر من يناير عام 1937. ففي يوم 8 من ديسمبر عام 1930 في ذكرى احدى الأعياد الكاثوليكية، وبناء على أوامر البابا الحادي عشر، ألقى رئيس الأساقفة المطران ميلاد خطابا دينيا بخصوص بناء كاتدرائية لسيدة العذراء في مدخل قناة السويس في مدينة بورسعيد. هذه المدينة التي كان يسميها البابا الحادي عشر بوابة العالم، لأنها ملتقى طرق ملاحية عديدة. The architect of the church was the French engineer Jemilة, who won the first prize in architecture from Rome. Cardinal Doctor Archbishop Bedأt, 17 bishops and a large number of priests performed the ecclesiastical ceremonies in front of a crowd of worshippers covering more than 50 different nations. La cathédrale est représentée comme un navire de nuée, un symbole de salut du monde, et est divisée en 3 sections séparées par de piliers. Deux courants octogonaux et couronnée de la couronne de la Vierge Marie. الكنيسة من الخارج بها 6 منارات صغيرة ومنارة واحدة كبيرة، ومكتوب على سقف الكنيسة من الخارج أبي ماريا من الجانبين، والتي تعني تحيا مريم. Le clocher a été construit dans le style de la route rythmée par la Sainte Famille. La tour a 6 cloches. Chaque cloche a un tour qui sonne à une certaine fête de la Vierge Marie. The Latin symbol is a mini tractor that Bishop Herod wanted to show the universality of the Virgin. Mrs. Suzanne Fremont, a knightly knight of honor, drew an accurate portrait of the temple's dome, which contained the 3 circles symbolizing the Holy Trinity. القوس من الخارج يبين عالم الملائكة، ففي الوسط الملاك ميخائيل وهو يسحق الشيطان، وعلى الجانبين الملاك ابراهيم ملاك البشارة وملاك الرفاعي قائد الأرواح، وأسفل القوس توجد عصافير تحيط بأجنحتها جملة كتبت من ذهب مريم ملكة الكون.
هذا الرسم العميق منقوش على قبة مثبتة على 12 عمود تربط بينهما شبكة من الحديد المشغول على شكل تاج. يحيط الهيكل ويكون هذا السور مع حيطان الكنيسة المستديرة، ممرا يسمح بالوصول إلى تمثال العذراء مريم. In the center of the church structure, we see the main altar, a beautiful stone altar made in Belgium with a cross and candlesticks, made by the Seven Foundation in Bورسعيد, and the door of the sacrificial house made of porcelain and painted by the Virgin and the Child Jesus designed by Hans Memling. كما يوجد تمثال السيدة العذراء مريم من الرخام الأبيض على قاعدة جميلة، ويتميز هذا التمثال بأن الشعر مغطى بغطاء رأس مربوط على الطريقة التقليدية البسيطة، وعينيها مرفوعة إلى السماء، وتلبس قلادة الملكة وخاتم في كل إصبع، وقدميها تسحق رأس الحياة، وتحمل بين يديها الكرة الأرضية التي يعلوها الصليب. وهذا التمثال أنجز في بروكسل وباركه النائب الأسقف الرسولي يوم عيد القيامة الموافق 21 من إبريل عام 1935. كما هناك صورة تضم 205 شخصيات من القديسين من العهدين القديم والجديد، ومع كل شخصية رمز يميزها، ومن أبرزهم آدم وحواء وهابيل ونوح ويوسف وموسى وهارون وداود وإيليا وأطفال بيت لحم وغيرهم من القديسين. Among the windows are pictures of places where the Virgin Mary passed through her life. كما يوجد البنديرة، وهي عبارة عن
علم كبير قام بصنعه راهبات دير هوبردام في فرنسا، وأرسلوها إلى الكاتدرائية ببورسعيد، وبعد مباركتها سلمت للمرشد الديني لسفينتها جان دراك الفرنسية لتطوف حول العالم، وأنزلت في فرنسا أثناء الحرب العالمية الثانية، ثم عادت إلى الكاتدرائية في أكتوبر عام 1947 بعد غياب 10 سنوات. La partie la plus importante de l'église est une partie du bois de la Sainte-Croix, ainsi que les restes de saints connus dans le monde entier, y compris Saint Thomas l'apôtre, ainsi que les restes de saints Gauss. من مقتنيات الكنيسة الأثرية صليب من النحاس بالحجم الطبيعي بنفس أماكن ضبط المسامير وبنفس مقاسات الجسم المرفوعة من الكفن المقدس. وقد قام رئيس دير فرانسيسكان بالأرض المقدسة بإهداء الكاتدرائية قطعة من سفوريك الجسد، وهو الجبل الذي يبان سفوريك الصليب، لكي توضع بأسفل الصليب في صندوق زجاجي متقن الصنع. والصليب من صنع أكبر فنانين النحت العالميين الفنان ديسمبر، ووضع في الكاتدرائية يوم الأحد الموافق الأول من فبراير عام 1948، وعلى الصليب لافتة مكتوب عليها: هذا هو ملك اليهود، بثلاث لغات: اليونانية والرومانية والعبرية. وقد قام نيافته الأنبا تدرس مطران بورسعيد وتوابعها بتأسيس كنيسة صغيرة جميلة دعاها باسم رئيس الملائكة ميخائيل، وأعطاها طابع الكنائس القبطية القديمة التي لم تزل توجد بالأديرة، وصنع لها حامل أيقونات مطعما مزينا مع جوانب الكنيسة بروائع الأيقونات. وقد جاء نيافته بأجزاء من رفات الشهداء الفيوم التي تم اكتشافها منذ سنوات، ووضعت هذه الذخائر المقدسة في أنبوبة في مقصورة رائعة. Nous étions très heureux de visiter la cathédrale de la Vierge. We were very pleased to visit the Cathedral of the Virgin and the Angel. سعدنا جدا بزيارة الكاتدرائية العذراء والملاك ببورسعيد.